لو انت داخل على الفيديو ده دلوقتي يبقى خليني اقول لك ان انت بتعاني من نقص حاد في المشاهدات، في عندك انخفاض كبير في عدد المشاهدات. فلو انت داخل بتتفرج على الفيديو ده يبقى انت اكيد كده منطقي عايز تعرف ايه سبب انخفاض المشاهدات على اليوتيوب خلال الفترة الأخيرة. وخليني اقول لك النهارده ان انا جاي لك هتكلم معاك عن 8 عوامل، الثمان عوامل دول هم سبب رئيسي في انخفاض المشاهدات في اليوتيوب خلال الفترة اللي احنا فيها دي. في 4 عوامل منهم متوقفين عليك انت كمنشئ محتوى، والاربع عوامل التانيين دول انت مالكش اي علاقه بيهم خالص، لان دول بيكونوا عوامل خارجيه. فخلينا كده مع بعضنا دلوقتي نبدا نتكلم عن الاربع عوامل الخارجيه اللي هم اصلا انت مالكش اي علاقه بيهم ومسببين انخفاض حاد في المشاهدات في اليوتيوب. اول حاجه وهي التغيرات في خوارزميات اليوتيوب. التغيرات في خوارزميات اليوتيوب يعني ايه يا عم هشام؟ يعني بكل بساطه تحديثات اليوتيوب اللي بيعملها خلال الفتره الاخيره. اليوتيوب ما بين فتره والتانيه بيبدا ان هو يعدل على الخوارزميات بتاعته، يعني بمعنى اصح كده بالبلدي بيعدل على الانظمه بتاعته، بيعدل على نظام الاقتراحات، بيعدل على نظام نتائج البحث، بيعدل على حاجات كتيره جدا في المنصه، وبيعدل على نظام المشاهدات، وبيعدل على مرات الظهور، بيعدل على كل حاجه. فخليني اقول لك ان في الفتره دي انت لازم ان انت بتعاني من انخفاض في المشاهدات، لان اليوتيوب زي ما احنا اتكلمنا قبل كده هو منصه الكترونيه، احنا بنتعامل مع حاجه الكترونيه. وفهمتك في الفيديو بتاع امبارح ان انت بتتعامل معاه كانك بالظبط بتتعامل مع عربيه. العربيه بتاعتك لو عطلت بتقدر ان انت تروح بيها لاي ميكانيكي او اي كهربائي او تاخدها التوكيل بتاعك عشان تشوف الدنيا فيها ايه. هو نفس الكلام كده بالظبط. اليوتيوب بيعدل في الخوارزميات بتاعته، بيحدث في الانظمه بتاعته، بيعدل على نظام الاقتراحات، بيعدل على نظام المشاهدات، بيعدل على نظام مرات الظهور. وبعد كده انت خلال الفتره دي بتعاني من نقص في المشاهدات وبتعاني من انخفاض في المشاهدات، زي ما انت بتعاني، زي ما انا بعاني، زي ما غيرنا كتير جدا بيعاني من نفس الموضوع ده. فدي الحاجه الاولانيه. نيجي ندخل دلوقتي على الحاجه الثانيه، وهي دي برضو حاجه انت مالكش اي علاقه بيها، او بمعنى اصح بتتحط تحت ضمن العوامل الخارجيه، وهي التاثيرات السياسيه في العالم العربي. يعني ايه يا عم هشام التاثيرات السياسيه في العالم العربي؟ يعني بكل بساطه الاحداث اللي بتحصل دلوقتي حوالين مننا، الاحداث اللي بتحصل حوالين مننا بتاثر على نفسيه المشاهد، بتاثر على الحاله النفسيه اصلا بتاعه منشئ المحتوى، بتاثر على كل حاجه في اليوتيوب حرفيا. لان بكل بساطه بيبقى في بعض المشاهدين بيحبوا ان هم يتبعوا الاخبار بشكل كويس جدا، بيحبوا ان هم يبقوا مطلعين على كل جديد، فبيحبوا ان هم يتابعوا الاحداث اللي موجوده حاليا بدون الدخول في اي تفاصيل. اكيد انت فاهم انا بتكلم على ايه كويس قوي. فالمشاهد لما يبدا ان هو يتبع الاحداث دي، او بمعنى اصح يتابع الاخبار ويتابع الاحداث اللي بتحصل، فكده اول لما هو بيجي بيفتح اليوتيوب بيبقى اليوتيوب قدامه على طول بيبقى فيه اخبار، لانه هو بيبقى بحث على خبر معين. واليوتيوب زي ما احنا عارفين بيعتمد على السجل بتاع المشاهده. يعني ايه بيعتمد على السجل بتاع المشاهده؟ يعني بكل بساطه انا لما اجي ادخل اليوتيوب سواء مثلا من الموبايل، من الكمبيوتر، من اي حته، لما اجي ابحث على حاجه اليوتيوب كده عرف ان انا الحاجه دي انا بتهمني، بيبدا ان هو يظهر لي الحاجات بتاعتها او نتائج البحث بتاعتها في الصفحه الرئيسيه فيما بعد بدون حتى ما انا ابحث عليها. فده عامل اساسي من عوامل انخفاض المشاهدات. هتقول لي دلوقتي طبعا مش هشام طب ده ايه علاقته بالموضوع؟ علاقته ان المشاهد لما بيجي بيفتح مثلا منصه اليوتيوب ويجي يلاقي عنده في الصفحه الرئيسيه حاجه هو كان بحث عليها قبل كده، بحث عن حدث معين، بحث عن خبر معين، تلقائي لما يجي يفتح اليوتيوب بعد كده هيلاقي ان كل الصفحه الرئيسيه قدامه بتتكلم عن الاخبار. وارد بقى بعد كده ان هو مثلا يشد خبر، يشد اتنين، يفضل يتنقل ما بين الاخبار. فهو ده اللي بيعمل انخفاض المشاهدات. ده غير طبعا الحاجه اللي انا اتكلمت عليها من شويه ان نفسيه المشاهد بتتاثر بالاحداث اللي موجوده، وده اللي بيعمل الخلل في المشاهدات، لان هو بيبقى متابع الاخبار بشكل كويس جدا وبيبقى مهتم بالاحداث اللي حاصله، ما بيبقاش فايق اصلا ان هو يتابع اي منشئ محتوى تاني. فالتاثيرات السياسيه اللي بتحصل حوالين مننا دي عامل من ضمن العوامل لانخفاض المشاهدات عند جميع منشئين المحتوى، انا وانت وغيرنا كتير جدا من الناس. الحاجه اللي بعد كده ودي الحاجه الثالثه وهي فتره الاعياد والاجازات. يعني ايه يا عم هشام فتره الاعياد والاجازات؟ يعني مثلا عيد الفطر، عيد الاضحى، الاجازات والمناسبات الرسميه وكل الكلام ده، الناس اصلا ما بتبقاش فايقه لليوتيوب. يعني مثلا تلاقي اسره مثلا مش موجوده في البيت، تلاقي ان اسره مثلا رايحه زياره لحد، في حد جاي لهم في البيت زياره، كل ده بيعمل انخفاض في المشاهدات في يوتيوب. وما تستهونش باللي انا بقوله ده، لان اللي انا بقوله ده حرفيا هو اللي بيحصل. انت معلش لو مثلا انت نزلت من البيت، انت مثلا قاعد مع صحابك مثلا في يوم اجازه، فانت خلاص انت مش هتفتح اليوتيوب، انت كده كده انت قاعد مع صحابك، انت واخد مثلا اسرتك ونازل، او انت مثلا واخده اسرتك ونازله، فمش هتبقي فايقه اصلا ان انت تفتحي اليوتيوب وانت بره البيت. نفس الكلام لو انت مثلا رايح زياره لحد او في حد جاي لك، مش هتبقى سايبه قاعد بتتفرج على اليوتيوب.
فتره الاعياد والمناسبات دي بتتحط تحت الفترات الموسميه، اللي هو بيبقى فيه مناسبه معينه، بيبقى فيه عيد معين، بيبقى فيه اي اجازه رسميه، والناس حرفيا ممكن ان هي ما تبقاش لاهيه اصلا ان هي تتفرج على اليوتيوب باي حال من الاحوال. ندخل دلوقتي على الحاجه رقم 4، ودي برضو ضمن الحاجات اللي انت مالكش اي علاقه بيها، ودي العوامل الخارجيه زي ما احنا اتكلمنا، وهي المدارس وفترات الامتحانات. المدارس وفتره الامتحانات، احنا دلوقتي في موسم مدارس، او بمعنى اصح المدارس جت دخلت من فتره، فكده كده سواء بقى الاب، الام، الابن او الابنه مش بيقعدوا على اليوتيوب زي ما كانوا مثلا موجودين في فتره الصيف او في فتره الاجازه بتاعتهم. الام والاب بيبقوا ملهيين في المدارس بتاعت اولادهم، ومش بيبقوا اصلا فايقين ان هم يتفرجوا على اليوتيوب. يعني مثلا الام بتلاقي مثلا ان هي بتصحى الصبح بتنزل ابنها او بتنزل بنتها، بعد كده بتطلع بتشوف الحاجات اللي هي عايزه تعملها في البيت، هوبا الوقت عدى، هوبا الولد جه او البنت جت من المدرسه حطت لهم الاكل، بعد كده تقعد تذاكر لهم، بعد كده تدخلهم يناموا، وهلم مجره كل يوم. فده عامل اساسي من ضمن برضه انخفاض المشاهدات، ان بمعنى اصح احنا فتره مدارس، فمحدش بيبقى لاهي اصلا لليوتيوب، او بمعنى اصح بيقعد على اليوتيوب زي ما هو كان في فتره الاجازه بتاعت قبل كده او فتره اجازه الصيف. وفتره الامتحانات نفس الكلام، اصل انت معلش مش هتلاقي مثلا طالب او طالبه هتلاقي ان هم بيقعدوا على اليوتيوب زي الاول او زي مثلا فتره المدارس، لا بيبقى الوضع اقل شويه، لان هم بيبقوا لاهيين للمذاكره بتاعتهم، للدروس بتاعتهم، للكورسات بتاعتهم ايا من كان، عشان يعدوا فتره الامتحانات. وده عامل برضو اساسي ورئيسي بيأثر على انخفاض المشاهدات، او بمعنى اصح عامل اساسي ورئيسي لانخفاض المشاهدات، وان هو بيقلل المشاهدات عند منشئين المحتوى. وما تستقلش باي حاجه انا قلتها لك من الحاجات دي، لان الحاجات دي انت لو قعدت ركزت فيها كده او انت قعدت شفتها هتلاقي ان الموضوع حرفيا هو ده اللي بيحصل كده. احنا دلوقتي خلصنا من الاربع حاجات اللي انت مالكش اي علاقه بيهم او انت مالكش دخل فيهم كمنشئ محتوى. نيجي بقى على الاربع عوامل اللي انت ممكن يكون ليك دخل بيهم انت كمنشئ محتوى. هي الحاجه الاولى عدم النشر بشكل مستمر. يعني ايه عدم النشر بشكل مستمر؟ انت بكل بساطه تلاقي ان في انخفاض مشاهدات في اليوتيوب، تقول انا فتره انخفاض المشاهدات انا مش هنزل اي فيديوهات. تيجي مثلا تلاقي ان في خلل حاصل في اليوتيوب، تقول انا مش منزل فيديوهات على القناه. تيجي انت مثلا تنزل فيديو على القناه تلاقي ان الفيديو ما جابش مشاهدات، تقول انا خلاص طب ايه اللي هيخليني ان انا انزل فيديو؟ طب لما الدنيا تبدا تتظبط ابدا ان انا ارجع لليوتيوب تاني. والحاجه دي مرتبطه بالاربع عوامل اللي انا قلت لك عليهم من شويه. يعني انت مثلا عندنا انخفاض دلوقتي في عدد المشاهدات، انا مش هنزل لك الفيديو اللي انت بتتفرج عليه، طب ما انا هنزله لك عادي جدا، ما فيش اي مشكله خالص. كده كده الفيديو طول ما هو موجود على منصه اليوتيوب كده كده الفيديو هيجيب مشاهدات، طالما الموضوع بتاعه بيهم الجمهور، وطالما انت عندك جمهور وعندك قاعده جماهيريه بتهتم بيك وبتهتم بمحتواك وبتتفرج عليك بشكل يومي، انت هتقدر ان انت تجيب عليه مشاهدات. طب انا دلوقتي انا واحد ما عنديش قاعده جماهيريه او لسه ما بديتش القاعده جماهيريه، مفيش مشكله، نزل الفيديو بتاعك عادي خالص، كده كده الفيديو هيجيب مشاهدات، وكده كده برضه انت هتلم جمهور. انت بدات على اليوتيوب، معلش انت بدات من الصفر، انت ما بداتش على اليوتيوب عندك مليون مشترك. احنا كلنا بدانا على اليوتيوب بدانا من الصفر، بدانا من صفر مشترك، انت بدات من صفر مشترك وانا بدات من صفر مشترك. فعدم الاستمرار على انشاء المحتوى هيعرضك ان انت يبقى عندك انخفاض حاد اكتر واكتر واكتر من الفتره الحاليه. يعني لو الفتره الحاليه فيها انخفاض في المشاهدات بنسبه 60 او 70%، انت ممكن بعدم استمرارك على انشاء المحتوى تقلل المشاهدات عندك بنسبه 100% حرفيا بدون اي مبالغه. حاول ان انت تستمر على انشاء المحتوى مهما كانت الظروف حواليك. انت كده كده بترفع الفيديو وبتعمل حاجه انت بتحبها، بتعمل حاجه انت عندك شغف فيها، فاستمر عليها. مالكش اي دعوه بعوامل تانية، مالكش دعوه ان في خلل في اليوتيوب، مالكش دعوه ان احنا مثلا دلوقتي في فتره موسم معين، مالكش دعوه ان في احداث سياسيه معينه مأثره عليك او مأثره على نفسيتك. استمر على انشاء المحتوى. انا واحد من الناس على فكره انا ما كنتش بعرف اطلع اقعد قدام الكاميرا وانا المزاج بتاعي مش حلو. يعني انا بمعنى اصح كنت لازم ان انا اطلع عشان اعمل لك فيديو، كان لازم يبقى المزاج بتاعي رايق. لكن دلوقتي والله المزاج بتاعي رايق، المزاج بتاعي مش رايق، تعبان مش تعبان، بطلع كده كده اعمل الفيديو لان انا حاجه انا بحبها، لان في جمهور مستنيني بكل بساطه. انا دلوقتي انا لو اتاخرت عن الجمهور بتاعي، ما هو ماشي الجمهور بتاعي ممكن ان هو يسال عليا مره اتنين تلاته، ولكن لما يلاقيني ان انا انقطعت عنه بشكل كبير وان انا اهملت قناتي وما بقتش بنزل عليها فيديوهات، ما خلاص ما هيسيبني وهيروح يتابع اي حد تاني. فانا مش عايزك بقى ان انت تتحط في الخانه دي. فمهما كانت ظروفك ومهما كانت الظروف المحاطه بيك، حاول ان انت تستمر على انشاء المحتوى بدون اي مشاكل خالص. ندخل دلوقتي على الحاجه رقم 2، وهي عدم الابتكار في المحتوى وجلب الافكار. يعني ايه يا عم هشام الكلام ده؟ يعني بكل بساطه الروتين اللي انت بتعمله في المحتوى. يعني ايه الروتين اللي انا بعمله في المحتوى؟ ما انا بقدم محتوى جميل، انت بتقدم محتوى، ولكن خليني اقول لك على حاجه. اي واحد عنده قاعده جماهيريه او اي قناه عموما على اليوتيوب عندها قاعده جماهيريه، لازم بتحب منشئ المحتوى ده تحبه ان هو يبقى متجدد، يبقى متجدد سواء في افكاره، سواء في افكار تصويره، سواء في طريقه تصويره، سواء في طريقه القائه، سواء في الزاويه اللي هو بيتصور فيها. يعني انت مثلا دلوقتي انت تقريبا
تقريبا كل يوم بتشوفني في زاويه مختلفه، لان انا بحب ان انا اجدد، وفي نفس الوقت عشان لما تجيش تتفرج عليا تحس ان انت ملان او تحس ان انت عندك زهق. انت الشخص اللي بتشوفه كل يوم بتشوفه بنفس الكادر، بنفس الاسلوب، بنفس كل حاجه. لا، انا عايزك ان انت تبقى متطور، تبقى متطور في طريقه تصويرك، تبقى متطور في طريقه مونتاجك، تبقى متطور في طريقه القائك، تبقى متطور في الزاويه اللي انت بتصور فيها ايا من كانت ايه هي. انت على فكره ممكن تعمل تركايه بس في المونتاج دي تبقى بالنسبه لك تطوير. يعني انا مش بقول لك غير المكان واعمل اللي ما يعمل، لا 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 خالص. على فكره انت ممكن التطوير اللي انت تعمله يبقى تطوير مثلا في طريقه مونتاج، يبقى مثلا خدعه صغيره انت تعملها في المونتاج، زاويه تصوير مختلفه انت خدتها في نص الكادر، عادي جدا مفيش اي مشكله، اضاءه زياده انت زودتها، لوك معين انت عملته في الكادر عندك، انت كده غيرت. طبعا انت كده غيرت، كده انت خرجت المشاهد من الملل اللي ممكن يحس بيه وهو بيتفرج على الفيديو بتاعك. ومش عايزك ان انت تطور في الحاجات دي بس، لا، انا عايزك كمان ان انت تطور في الافكار بتاعتك. يعني الافكار بتاعتك في المحتوى بتاعك ايا من كان ايه هو المحتوى، حاول ان انت تطور في فكرته. حتى لو انت هتقتبس الفكره من اي منشئ محتوى تاني بيقدم نفس المحتوى بتاعك، مفيش اي مشكله اطلاقا، ولكن حاول ان انت تاخد الفكره دي، حاول ان انت تطورها باسلوبك. كل واحد بقى في المحتوى بتاعه يعرف هو المحتوى بتاعه يقدر ان هو يطور فيه ازاي. فحاول ان انت تبقى متجدد، حاول ان انت تبقى متطور، حاول ان انت ما تحسسش المشاهد بالزهق او الملل، لان المشاهد لو حس منك بالزهق او الملل هو حرفيا مش هيتابعك تاني، او ممكن بمعنى اصح ينقطع عنك فتره وبعد كده يرجع يتابعك تاني. انا مش عايزك بقى تتحط برضه في الحته دي. طور في افكارك، طور في مونتاجك، طور في تصويرك، طور في معداتك، طور في كل حاجه. وخليني اقول لك حاجه برضه، موضوع تطوير المعدات ده بس عشان ما تقفش عنده، لا، موضوع تطوير المعدات ده هيجي مع الوقت. يعني معدات اصلا اللي انت بتصور بيها ايا من كانت تطويرها هيجي مع الوقت، مش هيجي ما بين يوم وليله. طول ما انت مستمر على اليوتيوب هتقدر ان انت تطور في حاجه، طول ما انت مستمر على اليوتيوب هتقدر ان انت تطور في طريقه تصوير، هتطور في اضاءه معينه، هتطور في المكان اللي انت فيه، هتطور في طريقه المونتاج، هتطور برنامج المونتاج ذات نفسه اللي انت بتمنتج عليه، هتطور في طريقه كلامك، هتبقى عارف اصلا ان انت تقعد قدام الكاميرا وتتكلم. فالتطوير بيجي مع الوقت، بس ما تحاولش ان انت تقف في مكانك. هو ده بس اللي انا عايز ان انا اعرفه لك، وده اللي انا عايز ان انا اوصله لك. ما تقفش من نفس ما انت ابتديت، يعني ما تقفش عند الحته اللي انت ابتديت فيها وتفضل متمركز فيها وتفضل قاعد فيها، لا، حاول ان انت تطور كل يوم، حتى اطلع سلمه، اطلع نص سلمه، لكن ما تقفش في مكانك. الحاجه الثالثه وهي عدم مشاركه الفيديو على وسائل التواصل الاجتماعي. يعني بمعنى اصح اي واحد منشئ محتوى لازم ان هو يبقى عنده صفحه تيك توك، لازم يبقى عنده صفحه فيسبوك، لازم ان هو يبقى عنده صفحه على الانستجرام، عشان يقدر ان هو يشارك بعض مقاطع الفيديو اللي هو بيعملها على اليوتيوب، يقدر ان هو يشاركها على مواقع التواصل الاجتماعي الثانيه، عشان بمعنى اصح كده تجيب المشاهدين من المنصات الثانيه تجيبهم على قناتك على اليوتيوب. وده عامل كبير جدا في عوامل زياده المشاهدات. وعايز اقول لك ان اليوتيوب حرفيا بيحب منشئ المحتوى اللي يجيب له ناس من بره اليوتيوب. يعني انت مثلا جبت له ناس من منصه الانستجرام، جبت له ناس من منصه التيك توك، جبت له ناس من منصه الفيسبوك، هو بيحب جدا الموضوع ده. فحاول ان انت يبقى عندك كذا منصه للتواصل الاجتماعي بحيث ان انت تشارك عليهم الفيديوهات بتاعتك، هتقدر من ساعتها ان انت تجيب مشاهدات وتجيب مشتركين، لان كده كده اللي بيتابعك على اي منصه هيحب برضه ان هو يتابعك على اليوتيوب. فانت كده اللي هو بمعنى اصح ضربت عصفورين بحجر. وممكن حتى برضه ان انت تجيب له حد من على الواتساب، مفيش اي مشكله. يعني ايه يا عم هشام الكلام ده؟ يعني انت ممكن مثلا انت نزلت فيديو، ممكن ان انت تشاركه على ستوري في الواتساب. هي دي مش مصادر خارجيه؟ ما هي مصادر خارجيه. وواتساب يعني وسيله اصلا تواصل اجتماعي عالميه. فحاول ان انت تجيب مشاهدات بكل الطرق الممكنه، ولكن ابعد عن الطرق الغير شرعيه. الله يكرمك. تمام. الحاجه اللي بعد كده وهي عايزك ان انت بقى تجمع في الصوره المصغره بين الغموض والجذب. يعني ايه يا عم هشام الكلام ده؟ يعني اتكلمنا عن الصوره المصغره كذا مره قبل كده، وقلت لك ان عامل رئيسي من عوامل زياده المشاهدات على الفيديوهات بتاعتك وهي الصوره المصغره. لازم الصوره المصغره بتاعتك تبقى صوره مصغره جذابه، لازم ان انت تجمع فيها ما بين الغموض، تجمع فيها ما بين الجذب، لان حرفيا المشاهد دلوقتي بيحب كده، بيحب ان الصوره المصغره اللي يشوفها في الصفحه الرئيسيه لازم بيحبها ان هي تبقى غامضه، لان انت لو بقيت واضح في الصوره المصغره بتاعتك هو بكل بساطه المشاهد مش هيدخل عندك على الفيديو، لان خلاص هيبقى عرف الفيديو ده بيتكلم عن ايه. فعايزك ان انت في الصوره المصغره بتاعتك تجمع ما بين الغموض والجذب، ان انت تبقى غامض في الصوره المصغره وفي نفس الوقت كلمه كده عليها تجيب بيها رجل المشاهد بمعنى اصح. لكن ما تحاولش ان انت تكون واضح ولا في عناوينك ولا في صورك المصغره، لان انت بقيت واضح في العنوان، بقيت واضح في الصوره المصغره، حرفيا انت مش هتجيب مشاهدات. انا ما بقولكش ضلل عشان بس ما تلبسنيش في حيطه، انا مش بقول لك ضلل، انا بقول لك خلي عندك غموض
وجذب، ودي انت اللي تقدر تعملها في محتواك. واتكلمنا قبل كده على فكره عن انك ازاي تجيب عناوين للفيديو بتاعك. هسيب لك دلوقتي الفيديو ده في شاشه النهايه، تقدر ان انت تروح تتفرج عليه. هتعرف ان في موقع كويس جدا بتقدر ان انت تجيب منه عناوين في حاله ان انت لو ما بتعملش عناوين او مش عارف ان انت تعمل عناوين قويه. حاول ان انت تهتم بالموضوع ده. وفي نفس الوقت في سلسله الفتره الجايه ان شاء الله هنبدا فيها ازاي ان انت تعمل الصوره المصغره بتاعتك سواء على برنامج كانفا او على الفوتوشوب. هعرفك برضو بعض الاساسيات كده عشان تبدا تعرف الدنيا فيها ايه، وتبدا ان انت تستمر على الموضوع ده، وان شاء الله باذن الله هتحس بالفرق كبير جدا في القناه بتاعتك. لو عندك دلوقتي اي استفسار او عندك اي سؤال اكتب لي تحت في الكومنتات وهرد عليك. لايك وشير وسبسكرايبك، واشوفك الفيديو الجاي. سلام.